السلام عليكم. في سنة 2005 حصلت أبشع جريمة في مصر، وتحديدا في عزبة ينقال لها عزبة شمس الدين. عزبة أحد القرى اللي موجودة في مصر، وكان في تاريخ 29 ديسمبر 2005 يوم الخميس. قعدوا أهل هالقرية هذه على جريمة لا يمكن أنك تتخيلها. في البداية واحد متعود يعني يوميا بعد صلاة الفجر يكون قاعد في المسجد، يخلص من الصلاة ويرجع يتمشى يروح بيتهم في القرية هذه. قبل لا يمر بيتهم يمر على والدته عمرها 55 سنة وأخوه محامي عمره 29 سنة. يمر يسلم عليهم، يفطر معاهم، بعدين يروح بيتهم. أول ما دخل البيت قاعد ينادي على أمه على أخوه، استغرب ما حد يرد عليه. مو قاعدين كالعادة، أخوه دائما الصبح عنده دوام وكذا، يقعدون مبكر ويتريقون ويتريق وياهم الرجال. انصدم انه ما في أحد، ما حد يرد عليه. دخل غرفة أمه، هني الصدمة، ولا أمه مقتولة والدم مالي الغرفة وراسها مهشم، يعني في أحد ضربها بآلة حادة. الرجال استخف، قام يصارخ، وعارف إنه ما حد ساكن في البيت إلا أخوه المحامي. على طول حط في باله ان اخوه له علاقه في الموضوع، قاعد يصارخ ويدور على اخوه من غرفه لغرفه، مفكر ان اخوه يعني متخبي وكذا. دخل غرفه اخوه، ولا اخوه كذلك مهشم راسه والدم مالي السرير كله، وفوق هذا في احد طاعنه في بطنه وشاق بطنه. هني الرجال بدأ يصرخ وطلع برا بيتهم يحاول يستنجد بالجيران. قاعد يصرخ يصرخ يصرخ. قعد الناس، صحت بنتين من الجيران على صوته. لما طلعوا من غرفتهم علشان بيشوفون الصوت اللي برا بيتهم، تعرفون القرى هذه أصواتهم واضحة يعني بينهم بين بعض، فطلعوا راحوا يبي يقعدون أمهم وأبوهم عشان يشوفون القصة. كانت الصدمة أن أمهم وأبوهم مقتولين بنفس طريقة مقتل جيرانهم، مهشمة رؤوسهم ومبقورة أبطونهم ومقطوعة الأعضاء التناسلية لهم. البنات طلعوا من البيت يصرخون وهم خايفين. التموا الجيران على جريمتين حصلت في بيتين مجاورين لبعض، هني جثتين وهني جثتين. الجيران لما التموا على البنات اسألوهم أخوكم الصغير وين، لأن البنات هذول عندهم أخو صغير. ادخلوا الجيران كذلك على غرفة الولد، لقوه نفس الطريقة، مقتول مهشم راسه ومبقور بطنه ومقطوعة أعضاء التناسلية. شيء كان خيالي. منو هذا اللي قدر يدخل بيتين ويقتل هالأشخاص؟ تعتقدون الصدمة هني؟ لا، أصلا هذا ولا شيء. خلال تجمع أهالي القرية على البيتين هذول، والناس تبكي والناس تلطم وكذا، مر طفل عمره 10 سنوات. هالطفل هذا كان نايم في بيت جده، فقعد الصبح علشان يبي يمر بيت أبوه اللي هو جارهم الثالث، يبي يمر بيت أبوه عشان ياخذ كتب ويروح للمدرسة. فشاف جيرانهم ملتمين وسمع ناس تتكلم عن قتل وجثث وكذا. قام يركض دخل بيتهم علشان يبي يصحي أبوه، بيقول له جيراننا قصتهم كذا كذا. الولد دخل لقى أمه وأبوه وأخوانه الثلاثة
مقتولين بنفس الطريقة. الولد هذا توقعوا شنو حصل فيه؟ الولد من الصدمة وقف قلبه ومات. دخلوا الجيران وشافوا الموضوع، وشافوا الولد هذا المسكين اللي كان يركض يدخل بيتهم، وسمعوه يصرخ وبعدين سكت. يوم دخلوا ولا الولد ميت عند الباب بسكتة قلبية، وأهله كلهم مقتولين بنفس الطريقة اللي انقتلوا فيهم الجيران. حصيلة القتل 10 أشخاص. شيء كان مروع لأهالي قرية شمس الدين. شنو صاير؟ شنو هالجريمة الخيالية؟ يعني القاتل اللي قتل كل هالناس هذه قتلهم بنفس الوقت، وبيوت ملاصقة لبعض. يعني هذا القاتل دخل من هالبيت، طالع دخل البيت الثاني والثالث، قتل جميع الأفراد هالأسر هذه بنفس الطريقة. هشم الرؤوس وبقر البطون وقطع أعضائهم التناسلية. احضروا الأدلة الجنائية والمباحث وانقلبت الدنيا. سموه سفاح شمس الدين. يدورون على هالسفاح هذا، منو الشخص اللي ممكن يرتكب جريمة بهالبشاعة وليش. طبعا موضوع البحث الجنائي إلى الآن ما توصلوا لأي دليل لأي شخص، لأن معروفة هالقرى هذه قرى مسالمة، ما يحصل فيها نوع من الاعتداء إلا في حال إذا في ثار ما ثار، وأنتم عارفين قصص الصعايدة ما الصعايدة. لكن أنه يدخل ويقتل الأشخاص هذول وكل واحد ما له علاقة بالثاني، فقط أنهم جيران، إلا أن في حركة اللي كان يسويها أنه يمثل بالجثث ويقطعهم ويبقر بطونهم ويقطع الأعضاء التناسلية. هني قالوا لا، الموضوع هذا فيه نوع من الثار اللي له علاقة بالعار أو شيء، ليش يقطع الأعضاء التناسلية؟ هني بدأوا يبحثون هل الجيران أي عداوات. اكتشفوا أن من العائلات اللي جدا كانت مسالمة وما لهم أي مشاكل. تصعبت الأمور على المباحث، بدأوا يبحثون يدورون وكذا. مالكم بالطويلة، التحريات والطب الشرعي أثبت وجود يعني آثار لشخص، لكن ما هي بصمات. يعني لقوا مثلا حذاء، الحذاء هذا لقوه يعني في الطريق، يعني بنفس الشارع. ليش اشتبهوا بالحذاء هذا؟ فردة واحدة من الحذاء. ليش اشتبهوا فيها؟ لأن الحذاء كان يعني شبه جديد. ليش إن واحد يرميه مثلا؟ فاحتفظوا فيه يعني تحفظا على الموضوع هذا، ويحاولوا يشوفون منو له شنو علاقته في الجريمة، إلا أنه كان بعيد عن موقع الجريمة. ركزوا معاي على القصة هذه علشان تعرفون بالنهاية شو اللي حصل. أنا بيكم أنتم تتوقعون. المهم قاموا يبحثون قلبوا الدنيا، قامت تطلع إشاعات على الموضوع. أبى أفهمكم نقطة عند الصعايدة وعند القرى هذه. هذول دائما تسمعون إن يلقون كنز وآثار تحت بيوتهم، خصوصا في هالقرى هذه، وخصوصا كذلك قرية شمس الدين هذه. فقالوا لا، الضحايا هذول أكيد واحد ارتكب هالجرائم علشان يبي يضحي فيهم للكنز، إن أكيد في كنز ويبي ضحايا من البشر. وهذه إشاعات كانت تطلق عندهم في السابق. بعدين الموضوع قالوا لا، الموضوع في شيء غلط، لأن اللي قتلهم هذا مستحيل يكون بشر. ليش؟ ما لقوا أن الأبواب ما عليها أي آثار اقتحام، يعني ما تكسرت واحد يعني كسرها ودخل، لا، هذا الشخص دخل بيوت لكن مش من الباب، ممكن يكون من السطح. لذلك انتشرت إشاعة ثانية أن هذا الشخص ما هو إنسان، هذا حارس الكنز. شنو حارس الكنز؟ هذا عندهم أن كل كنز مدفون في الأرض يكون له حارس. فيمكن شخص أحد من الأفراد هذول اللي توفوا
انه حاول انه يطلع كنز، وطلع له الشيطان حارس الكنز وهو اللي قتل هالجيران هذول الثلاثة. لكن قالوا بعدين الأدلة الجنائية لا يبا، في آثار أصلا شخص كان متسلق الأسطح، كل يوم الثاني يطلعوا لهم إشاعة، والناس بدأت ترتعب. شنو القصة؟ هذا بشر اللي ذبح الناس هذه ولا لا؟ طريقة القتل كانت وحشية جدا يعني. المهم هني قالوا لا، هذا في شخص. بدأوا يلقون القبض على أي شخص من أهل القرية والقرى المجاورة يكون له يعني سوابق في القتل أو في الاقتحام أو المهم. ألقوا القبض على 300 شخص. بدوا يصفون فيهم يبي يعرفون هذا وين كان وهذا كذا، لأن في بعضهم أثبتوا أنهم مسافرين، في أشخاص كانوا مرضى لأنهم يلقون القبض على شخص يكون في بلد، ففي أشخاص لقوهم مسجونين، في أشخاص لقوهم أصلا محجوزين في مستشفيات أمراض العقلية، في أشخاص كانوا مسافرين، في أشخاص كانوا كذا. المهم صفوا إلى 3 أشخاص، اضغطوا عليهم ما حصلوا منهم أي دليل. أفرجوا عنهم. لما أفرجوا عنهم يعني مع التحفظ عليهم أن ما يغادرون البلد، اكتشفوا أن واحد فيهم سافر من أهل القرية هذه وراح القاهرة بعد ما تم الإفراج عنه. هني المباحث اشتبهت فيه، لأن الثانيين كانوا يعني قاعدين في القرية ما طلعوا. قاموا ألقوا القبض عليه مرة ثانية. من هالشخص هذا؟ ينقال له محمد علي عبد اللطيف، عمره 27 سنة، لم يكمل الدراسة إلى الإعدادية فقط، ويعاني من انفصام في الشخصية. استدعوه، تعال يا محمد علي، وين كنت ليلة الحادثة؟ قال أنا كنت في البيت. زين، ذكروه في قصة. طبعا مثل ما قلت لكم أنا، ألقوا القبض على الأشخاص اللي لهم سوابق. هذا محمد علي له سابقة قبل سنة، أن اقتحم أحد البيوت، حاول يعتدي على ربة المنزل، لكن لما صرخت هرب، واكتشفوا أهل البيت، عرفوا منه هذا، لأن قاموا يركضون وراه لحد ما وصل بيتهم وصارت قضية. لكن تدخلوا القبائل بينهم والعشائر وسووا نفس ما تقولون الصلح بينهم، قالوا له خلاص ندفع لكم احنا تعويض 30,000 جنيه. الأهل هذول أهل البنت اللي حاول يعتدي عليها رفضوا، لكن وقعوا على جيكات على بياض إن إذا كرر الفعل هذه مرة ثانية أو شيء راح نرفع هالشيكات وكذا. المهم تراضوا هالعائلتين. هالقصة هذه طريقتها وأسلوبها مقارب جدا للجريمة اللي حصلت في الجيران 3، فتم استدعائه، تعال وكذا. المهم اكتشفوا أن هذا محمد علي مريض نفسي، لكن صار له تقريبا 15 يوم امتنع عن تناول الأدوية الخاصة فيه في الأمراض العقلية اللي يتناولها، ما الطب النفسي. فقالوا هذا أكبر دليل على أنه هو اللي ارتكب هالجرائم. تكلم كذا، الرجال احترف وقال لهم فعلا أنا اللي اقتحمت البيوت 3 واستخدمت السكين والساطور، دخلت أول منزل واعتديت بالضرب على الأب، هشمت راسه، ثم هشمت راس الأم والأطفال الموجودين، وشقيت بطونهم وقطعت أعضائهم التناسلية سواء ذكور أو إناث وأرميهم، ونطيت من السطح إلى السطح الثاني وارتكبت نفس الجريمة، والبيت الثالث ارتكبت نفس الجريمة. قدرت خلال 2 ساعة أني أقضي على أكثر من 10 أشخاص. قالوا له زين، كان في 5 حمامات مقتولة في بيت المحامي العجوز والمحامي، من اللي قتل الحمامات ال5 هذا؟ ليش؟ قال لا أنا كذي يعني بالطريق يعني شفت هالحمامات وقتلتهم ورميتهم في صالة البيت ومشيت، ما كان لها أي هدف يعني. الولد طالع مجنون قتل، ما عنده أي مشكلة.
المهم أحالوا والناس فرحت إن لقوا القاتل، حتى أن خلوه يمثل الجريمة وكذا. المهم تبون الصدمة؟ الصدمة لما راح المحكمة. لما راح المحكمة ترافع عنه أشهر محامي في مصر، توفى، ينقال له طلعت السادات، هذا مشهور جدا ترى المحامي هذا. طلعت السادات هو اللي توكل في قضية محمد علي. يعني شنو يبي يقول؟ يعني شو بيقول؟ يقول هذا بريء؟ اي نعم، قال انه بريء. قال لا، هذا بريء 100% بريء اصلا. قالوا شلون بريء؟ قال اول شيء، يعني تصدقون ان شخص عمره 27 سنة يقدر يقتل 10 اشخاص في 3 بيوت خلال ساعتين؟ مستحيل. شغلة ثانية، الطب الشرعي اثبت ان شق البطون كان ليس مجرد في بس شق البطون قطع اعضاء التناسلية، لا، كان في كلى مسروقة، كان في قرنية عيون مسروقة. يعني العملية ما هي عملية قتل، لا، عملية كذلك سرقة أعضاء من البشر. وهذا الشيء اللي أصلا ما يفعله المتهم إذا كان هو فعلا مريض نفسي. بالإضافة إلى أن الطب الشرعي أثبت أن العمليات اللي هي عملية شق البطن هذه محترفة جدا. يعني اللي سواها هذا شخص له يعني علم في الطب، شلون شق البطون بحيث انه قدر انه يشلع الكلى ويشلع الكذا ويشلع الاعضاء وصاحبنا هذا مريض نفسي. يعني المحكمة شوي افتر مخه. كلام طلعت السادات كان فعلا، راح احط لكم صور المجرم وصور حتى المحامي الشهير هذا طلعت السادات. فعلا اذا كان بريء ما يصير ان نحمله الهليله على قولتهم. تبون الصدمة اللي أكبر من كذي؟ النيابة طلعتها براءة. قام طلعت السادات، طبعا طلعت السادات اعتدوا عليه بالضرب، وهو ويا كذلك الطبيب الشرعي اللي شهد أن كلام طلعت السادات صحيح، وعلى أثرها طلع الرجل براءة. اعتدوا عليه أهالي منه، أهالي الضحايا اللي كانوا ناطرينه برا، اعتدوا عليه، طقوه طق سنة بساعة. إن شلون أنت تترافع ضد المتوفين وطلعت الرجال براء. المهم الرجال يعني أثبت اللي يصدق العقل يعني. المهم لا، تبون صدمة وين؟ الصدمة القضية اللي رفعها كذلك طلعت السادات، اللي وكله أبو محمد علي المتهم القاتل، رفع قضية على منو؟ على وزارة الداخلية المصرية. قال هذول لبسوا التهمة ولدي. شلون؟ قال لما ألقوا القبض عليه أول مرة دخلوا على بيتي مجموعة من اللواءات ومسكوني أنا وقالوا لي قل لي ابنك خليه يعترف ويشيل القضية، وإحنا بعدين بنقول إنه هو مجنون ونطلعه زي شعره من عجين. قلت له لا، ما يصحش يا باشا، ده ابني حرام. قال خليك حلو كويس كده عشان نسكت الناس. فهمتوا الفكرة شلون؟ هذا فضحهم منه طلعت السادات. انقلبت الدنيا ان الرجال يمكن فعلا كان بريء. المصيبة شنو؟ المصيبة شنو؟ قصة الحذاء اللي لقوه. الحذاء طلع مطابق فعلا للحذاء اللي اصلا لقوه الفردة الثانية، لقوها في بيت محمد علي. لكن هل الفردة هذه كانت وجودها مصادفة أو شخص تركها في الطريق عشان يلبس محمد علي القضية؟ الموضوع ترى فعلا غريب. تبوني عاد بعطيكم الصدمة الأخيرة. طلعت السادات قال لهم أنا أبرئ متهمي وكذلك أتهم اللواءات بالكيدية وكذا وكذا. قالوا له يعني منو تتوقع لازم يكون في متهم؟ قال لهم ها حلو، لازم يكون في متهم صح؟ قالوا ايه صح. قال لهم زين، في قضية سابقا اللي هي قضية الأقصر اللي صارت جريمة قتل في الأقصر، كذلك هذه لها قصة، جريمة الأقصر اللي راحوا فيها ضحايا وقتل لكن بالنهاية
سكروا القضية والفاعل مجهول. قال لهم زين خلونا من قضية الأقصر، قضية التمثيل بجثث السياح اللي في كذلك في الأقصر اللي انقتلوا ومثلوا بجثثهم والقاتل إلى الآن مجهول. قالوا خلوها القضية هذه، قضية حادث قطار الصعيد اللي مات فيه 7000 شخص، من القاتل؟ سكروا القضية والقاتل مجهول. قالهم يا عمي خلاص اترك السالفة هذه. زين شرم الشيخ، قضية شرم الشيخ قال لهم الاعتداء على اللاجئين السودانيين اللي صارت في مصر. كل هذا بالنهاية يطلع الفاعل مجهول. شمعنا قضية قرية شمس الدين لازم يلبسها محمد علي؟ مالكم بالطويلة طلع الرجال براءة وتسكرت القضية، وإلى اليوم ما حد عارف منو اللي قتل الأسر الثلاثة. هل هو فعلا محمد علي لكن المحامي هذا شاطر وعقدهم، ولا فعلا بريء والموضوع موضوع سرقة أعضاء؟ هذا علم عند رب العالمين. هذه نهاية سالفتنا، واسمعوا السالفة إن شاء الله اللي بعد شوي. فمان الله، مع السلامة.